الناس الكل، مساء الخير أصدقائي الكل. اليوم نحب نحكي لكم على مولود سياسي جديد، ألا وهو حزب وطنيون أحرار لدعم المسار. هو حزب موالي للنظام اللي موجود اليوم ومساند للرئيس قيس سعيد في كل الحروب القائمة على الفساد. وإحنا باش نكونوا إن شاء الله موجودين وباش نثبتوا رواحنا باش بخدمتنا، موش بالمسيرات وبالمشاكل وبالعرك، لا، احنا باش نخدموا بلادنا، باش نحاولوا ان نعطيو le plus لبلادنا. ثاني حاجة، احنا رانا من عامة الشعب، ورانا لنا من عائلات ارستقراطية، ولانا من ولا كنا ولا انضوينا تحت احزاب، ولانا من حزب اللي هما ضربوا البلاد، اللي انا مسميهم الخونة، وباش ندخلوا من تحت، معناتها باش ندخلوا من باب اخر. اليوم ما فما حتى شيء صعيب وانكم اليوم باش تعملوا des recherches على العباد. ما فما حتى صعيب وانكم مش تعرفوا شكون هم les membres نتاع اللي موجودين في حزب وطني الاحرار. احنا ناس من عامة الشعب، احنا ناس تعدينا بالفترات القاسية اللي تعديت بالبلاد التونسية الكل، وذقنا مذاق الشعب التونسي، سواء كانت معناتها في الحروبات اللي شنوها على تونس، سواء كانت التفقير، التجويع، التجهيل وغيرها من الحروبات اللي شنوها على تونس. احنا اليوم موجودين باش نخدموا، موجودين باش نوحدوا الشعب التونسي، موجودين اليوم كشعب مدني، ولكن الله غالب اليوم اصبحنا تحت un corps politique اللي هو وطني الاحرار. خاطر اليوم باش تخدم يلزمك تخدم تحت القانون وبالقانون. اليوم احنا لو كان لقينا اي حاجة اخرى اللي هي نجموا نخدموا بها ونجموا نخدموا بالقانون رانا ما عملناش حزب، ولكن هذا ما يمنعش وانه اليوم باش تتحدث احزاب. راهو اليوم باش نغلبوا الاحزاب الفاسدة واللي دمرت البلاد الا بالسياسة، ولكن بالسياسة الرشيدة، بالسياسة النظيفة، بالسياسة اللي يفهمها الشعب التونسي واللي هي تخدم الشعب التونسي en général، مش الاحزاب اللي تخدم كان في رجال الاعمال وكان في الفساد وكان في جهات اجنبية. ما نحبش ندخل تحت التفاصيل هذا، والتوانسه كل يعرفوا الشيء هذا متيقنين به. وانا نحب نقول حاجة برك للشباب، يلزمكم تدخلوا معركة الحياة السياسية، ويلزمكم تدخلوا الحياة السياسية. شكون باش يخدم تونس؟ راكم انتوما الماضي والحاضر والمستقبل نتاع البلاد. راهو اليوم احنا زايدين، ولكنكم انتوما باش تقعدوا، وانتوما اللي باش تهزوا المشعل بعدنا احنا. والسلام عليكم.